بالله سل خلف بحر الروم، بالله سل خلف بحر الروم عن عرب بالأمس قد كانوا هنا واليوم قد تاهوا. يقف في مكة شاب صغير يقول عنه الصحابة ما عرف أنه قد صار في طريق إلا من رائحة عطره. اسمع أيها الحبيب كيف أن الإسلام جاء لينتشل الناس انتشالا من الظلمات إلى النور. كيف جاء الإسلام لينقل من يرعى الغنم والدواب ليرعى أمة بأكملها إلى النور. يقف هذا الشاب الصغير في مكة حاملا رداءه وبرائحة عطر يعرفها آنذاك شباب مكة، إنه مصعب الخير، مصعب بن عمير، مصعب الذي كان في ذلك الزمان هو حبيب نوادي قريش. فما جلست قريش في نادي إلا وجاءت بمصعب لأناقة منظره ورائحة عطره والمال الذي كان عند مصعب بن عمير. ولكن المال يفنى والذهب يفنى والفضة تفنى، بل والله إن الأرواح تفنى من أجل هذا الدين. إن الأرواح تفنى فداء لهذا الدين، هذا الدين الذي نفديه بالأرواح بالأجساد بالآباء بالأمهات بالأموال بالأنفس. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. إنها صفقة، البائع أنا وأنت والذي يشتري هو الله. انظر أيها الحبيب إلى هذا الهمام، انظر أيها الحبيب إلى هذا الضرغام يسير في مكة. ما عرفت مكة أنعم من مصعب ابن عمير، ما عرفت مكة أنيقا كأناقة مصعب بن عمير. ولكنه لما سمع نداء الوحدانية تجرد من هذا كله، تبرأ من المال، تبرأ من الأناقة. قال ابن مسعود رضي الله عنه من أراد الدنيا أضر بالآخرة، ومن أراد الآخرة أضر بالدنيا. من أراد الدنيا أضر بالآخرة، ومن أراد الآخرة أضر بالدنيا. فهنيئا لمن أضر بالفاني من أجل الباقي، فهنيئا لمن أضر بالفاني من أجل الباقي. يسلم مصعب بن عمير ويكتم إسلامه، ولكن هذا الكتمان لا يطول، فتدري وتعرف أمه بأنه قد أسلم فتحبسه، بل والأدهى من ذلك تمنع عنه الطعام والشراب. انظر إلى هذه النقلة، نقلة الرجال، نقلة الرجال من جور الأديان إلى عدل الإسلام، نقلة الرجال من ضيق الدنيا إلى سعة الدنيا والآخرة، نقلة الرجال
من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد. يحبس مصعب، ومن الذي يحبسه؟ إلى دعاة الإسلام، إلى من هجروا من ديارهم، إلى من هاجروا كرها من بلادهم، إلى من خاضوا غمار الدعوة، إلى الذين رأوا في طريق دينهم الأشواك، إلى من عبروا الأسلاك الشائكة، إلى من درجت دماءهم في الطريق، إلى من خاضوا المعامع ودماؤهم تفيض كل يوم. تعالوا واسمعوا كيف يضحي الرجال، تعالوا واسمعوا كيف يضحي العظماء. يحبس مصعب بن عمير، ومن الذي يحبسه؟ ليس حاكم ولا مستبد، إنه أغلى ما كان يملك في الحياة أمه، بل إن أمه تمنع عنه الطعام والشراب، فلا طعام يصل مصعب بن عمير ولا شراب يصل مصعب بن عمير، حتى حبس فترة لا يجد طعاما ولا شرابا، حتى دخل علي ابن أبي طالب رضي الله عنه، دخل يوما على مصعب بعد إسلامه، فوجد مصعب يرتعد ويرتجف من البرد، لا يجد مصعب بن عمير غطاء يغطي به نفسه، فيرتجف مصعب بن عمير، فنزلت دموع علي، قال آه يا مصعب، قال آه يا مصعب، أين كنت وأين سرت؟ هذا الشاب الذي كان يعرف من رائحة عطره، هذا المنعم المكرم، هذا الذي كان أنعم شباب مكة، يرتعد من البرد ويرتجف، لا يجد غطاء. هكذا الرجال وإلا، هكذا الأبطال وإلا، لا يصنع الأبطال إلا في مساجدنا الفساح، في روضة القرآن، في ظل الأحاديث الصحاح. شعب بغير عقيدة ورق تدريه الرياح، من خان حي على الفلاح يخون حي على الكفاح، من خان حي على الفلاح يخون حي على الكفاح. إنه من رجال إذا ما جاء الدين، إذا ما جاءت العقيدة، رموا الدنيا خلف ظهورهم، لا لدنيا خرجوا ولا لمال قدموا أياديهم، وإنما باعوا الأرواح والأنفس لله، فما عاشوا في الدنيا لأجل الدنيا. يقول أحدهم والله ما أحببت البقاء في الدنيا إلا لظمأ الهواجر وقيام الليل، ما أحببت طول البقاء في الدنيا إلا من أجل أن أصوم في الحر ومن أجل قيام الليل. إذا أرادوا العيش في الدنيا فهي عيش الآخرة. الدنيا في يد الواحد منهم وليس في قلبه، ما كانوا يملكون الدنيا في قلوبهم، أتتهم الدنيا وفتحت لهم على مصراعيها، فما نظروا إليها، ولكن اتجهوا بأعينهم برؤوسهم إلى السماء. قالوا غدا نلتقي، غدا نلتقي في جنات ونهر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر. كانوا يصبرون أنفسهم إنما هي أيام تمضي والموعد الجنة، كانوا يسلون أنفسهم إنما هي أيام والملتقى الجنة. حبيبهم علمهم ذلك. يا محمد، نداء جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم: أجعل لك بطحاء مكة، صحراء مكة، ذهبا وفضة.
هذا العرض جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم، والعرض لم يأتي من الأرض، وإنما هذا العرض جاء من السماء. نجعل لك صحراء مكة ذهبا وفضة؟ قال لا، قال لا. قولة العظماء: إنما أجوع يوما وأشبع يوما، فإذا جعت صبرت وإذا شبعت شكرت. بل تمر الشهور لا يوقد نار في بيت النبي. أتظن أن عبور الرجال إلى الجنة سهلة؟ لا والله. أتظن أن عبور الأبطال إلى الفردوس الأعلى سهلة؟ لا والله. ما عبر هؤلاء إلا على الجماجم، ما عبر هؤلاء إلا لما كانوا رهبان ليل وأسود نهار، ما عبر هؤلاء إلا لما كانوا رهبان ليل وأسود نهار. إذا خلتهم في الليل وجدت الدموع، إذا تفقدتهم في الليل وجدت الخلوات والانكسار والأنفال والإسراع، يبكون من خشية الله، لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. وإذا خلتهم في النهار من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. إذا خلتهم في النهار وجدتهم أسود، إذا ما خاضوا غمار المعارك لا يلتفتون، إذا ما خاضوا غمار المعمعات لا يلتفتون. شرب الدماء أحب إليهم من شرب الماء، شرب الدماء أحب إليهم من شرب الماء، جهادا وتضحية في سبيل الله. هذا مصعب بن عمير انتقل من هذا إلى ذاك، انتقل من الأرض إلى السماء. مصعب بن عمير الذي إذا أردنا أن نتكلم عنه فالحديث يطول ويطول، لكن تعالوا انظروا إلى آخر مشهد لمصعب بن عمير. وضع نصب عينيك مصعب بن عمير قبل إسلامه، وانظر لمصعب بن عمير يوم استشهاده. مصعب بن عمير الذي وقف الحبيب صلى الله عليه وسلم يوم أحد يحمل اللواء ويبحث عن من يحمل اللواء، فلا يجد إلا من يعرفون حمل اللواء ويحفظون حمل اللواء، لا يهابون كفرا ولا شركا. فبحث الحبيب صلى الله عليه وسلم عن مصعب، فأعطى الراية واللواء لمصعب. وكان ما كان من نزول الرماة والصحابة من أعلى الجبل، وتغير مسار المعركة بعدما كانت نصرا للمسلمين إلى ما سماه بعض أهل السير هزيمة يومها، ليكون درسا للتاريخ وليكون درسا لأمة محمد وليس للصحابة فقط إلى يوم القيامة. ألا يغتر الناس بعدتهم ولا بجهادهم ولا بتضحياتهم، إنما الفضل ولصاحب الفضل لله. فإذا ما عنت الوجوه نصرا نزلت لله دلا، إذا ما علت الرؤوس نصرا نزلت لله دلا وانكسارا. فتغير مسار المعركة، فما كان من مصعب بن عمير إلا أن يلوح بالراية حتى يراه الصحابة فيأتون إليه، فرآه بعضهم وعرف مصعب بن عمير، فجاء بسيفه فضرب مصعب بن عمير فقطع يده اليمنى. وكم قطعت الأيادي في زماننا، فهل سقطت الرايات؟ كم اعتقلت الأيادي في زماننا، فهل سقطت الرايات؟ يذهب الملوك ويبقى الدين،
يذهب الرؤساء رئيسا تلو رئيس ويبقى الإسلام، يذهب العلمانيين واحدا تلو واحد ويبقى الإسلام، يرحل الشيوعيين واحدا تلو الواحد ويبقى الإسلام، يرحل الناس ويبقى الإسلام. كم قطعت أيادي فهل قطعت راية الدين؟ لا والله. سبوا ديننا وشتموه. للدين اخترعوا الطائرات، للدين اخترعوا الدبابات، للدين اخترعوا النووي من أجل أن يحاربوا ديننا، أن يحاربوا عقيدتنا. فمات هؤلاء وبقي اللواء مرفوعا. ليس لواء هذا الزمان، لا، إنما الذي بقي مرفوعا هو لواء مصعب بن عمير. فألوية الرجال لا تنزل، سيوف الرجال لا تغمد، ومن جرب السيف لا يرضى به خشبة. من جرب السيف لا يرضى به خشبة. تقطع يده اليمنى. وكم قطعت أيادي من هجروا، من أعلنت عليهم الحروب. فإياكم أن تسقطوا الراية، إياكم أن تسقطوا الراية. حملها مصعب بن عمير بشماله، قطعت شماله. هل ترك الراية؟ يا من تركتم الرايات في أول الطريق عودوا. يا من تركتم وأسقطتم الرايات في وسط الطريق، وأنتم ترون المذابح، وأنتم ترون اغتصاب النساء، وأنتم ترون في بلادكم الدماء، وأنتم ترون في بلادكم السجون، وأنتم ترون في بلادكم المشانق. عودوا، لا تتركوا الرايات، فإن الرايات بانتظاركم. سيرحل الغزاة، سيرحل الطغاة، سيرحل المتجبرين، وستبقى الرايات مرفوعة. عودوا، لا تيأسوا. عودوا واحملوا الرايات، عودوا واحملوا الرايات خفاقة ولوحوا بها كما لوح مصعب بن عمير للذين انكسروا حتى يعودوا ليحملوا الرايات معكم. قطعت شماله فضمها بين قدميه. أي عز هذا وأي إباء، حتى خانت مصعب بن عمير السهام، فصعدت الروح إلى الله. خانت السهام مصعب، خانت السهام مصعب، ورحل إلى الله. ويأتي الحبيب صلى الله عليه وسلم ليتفقد الصحابة بعد معركة أحد، فيأتي إلى مصعب بن عمير. مصعب بن عمير الذي كان أنعم شباب مكة. أرادوا أن يكفنوا مصعب بن عمير فما وجدوا له كفنا. أرادوا أن يكفنوا مصعب بن عمير فما وجدوا لمصعب كفنا. جاءوا إلى النبي قالوا: يا رسول الله، لا نجد ما نغطي به مصعب بن عمير، لا نجد ما نغطي به مصعب بن عمير. فقال النبي صلى الله عليه وسلم فأمرهم بأن يغطوه بنمرة، أي بغطاء من صوف. فجاءوا ليغطوا مصعب، كلما غطوا رأسه بدت رجلاه، وكلما غطوا رجلاه بدا رأسه، كلما غطوا رأسه بدت رجلاه، وكلما غطوا رجلاه بدت رأسه. هذا مصعب الذي كان يعرف من رائحة عطره، أنعم شباب مكة، لا يجدون بعد استشهاده ما يغطونه. كلما ضحيت من أجل دينك فافخر، كلما ضحيت من أجل عقيدتك فافخر، كلما ناضلت وقاتلت من أجل الله فافخر، فافخر بدينك،
دينك فافخر بعقيدتك. والله إن الذي يرجع إلى الماضي لا يرجع إليه إلا إذا خانه الحاضر. ولو كان الحاضر حاضرا ما عدنا للماضي بالقدر الذي عدنا إليه هذا الزمان. لماذا نعود إلى الماضي؟ والله لا نعود إلى الماضي إلا لأجل أن نفر من الحاضر. لا نعود للماضي إلا لأجل أننا تعبنا من الحاضر. هذا حاضر، هذا حاضر، لا شامنا فيه شام. هذا حاضر، لا قدسنا فيه قدس. هذا حاضر. اليمن سرقت والعراق ذبحت، ومن أسهل المشاهد في زماننا أن يستشهد في ليلة 3000 مسلم. ما أرخص دماء المسلمين في زماننا. خبر عابر، أصبح الأمر عادية. خبر عابر، استشهد 3000 قبل أسبوعين في سوريا في ليلة واحدة. الخبر الذي بعده، الخبر الذي بعده، أين أخبار الرياضة؟ أين أخبار الاقتصاد؟ أين الأخبار السياسية التي تخدم مصالحنا؟ ولو كانت دماء أهل سوريا تنزف بترولا لكان هذا الخبر الأول في الإعلام. لو دماء أطفال الشام نزفت بدل اللون الأحمر نزفت بترول لانتبه إليهم. ولو أن أطفال الشام حملوا مايكات عرب آيدول أو صرخوا بمايكات البرامج التافهة لأنصت إليهم الملايين. ولكن نحن عذرنا أننا لسنا صليبيين فتنتقم أمريكا، ولسنا مجوس فتنتقم إيران. عذرنا أننا لسنا صليبيين فتنتقم أمريكا، وأننا لسنا مجوس فتنتقم لنا إيران. عذرنا أننا أحفاد المثنى، عذرنا أننا أحفاد القعقاع، عذرنا أننا أحفاد خالد. وهذا يكفينا والله، وهذا يكفينا والله. المجد غائب سيعود، المجد نائم سيستيقظ، النصر في الغرام هائم سيعود عزيزا بإذن الله. ولكن أختم وأقول: ما أعظم المصائب التي صرنا نراها، ما أعظم المصائب التي صرنا نراها، حتى أصبح لسان الواحد منا: ربي أقم الساعة، ربي أقم الساعة. كنا في زمان تغلق فيه الموسيقى من أجل أن يسمع صوت الأذان. كنا في زمان تغلق فيه الموسيقى من أجل أن يسمع صوت الأذان، لكننا لم ندري أنه سيطال بنا عمر ونعيش في زمان يخلط فيه الأذان مع الموسيقى. ما كنا ندري والله. ولو كان الواحد منا يدري لقال: يا ليتني كنت نسيا منسيا. يخلط صوت الأذان، يخلط صوت الأذان بأنغام الموسيقى أمام باب الفاتيكان وفي دولة مسلمة. أيها الحمقى، أيها السذج، هذا آذاننا. إذا كنتم صغار لا تعرفون الآذان فرددوا معي. إذا كنتم صغارا حمقى لا تقدرون الآذان فكبروا واسمعوا معي.
هذا النداء الذي سيبقى شامخا رغم باب الفاتيكان ورغم الذي صنعتوه من أجل أن ترضوا أعداء الله من اليهود ومن النصارى. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. هذا الأذان أيها الحمقى تعلموه، هذا الأذان الذي يقال بعزة المؤمن لا بأنغام الأوبرا أيها الحمقى. ما هذا الزمان؟ زمان حالت به الأشياء عن عاداتها، فالخيل تنهق والحمير تحمحم. زمان غريب، زمان غريب. الخيل تنهق والحمير تحمحم، ولكن ما ضر نهر الفرات إذا عاتت به الكلاب. ما ضر نهر الفرات إذا لعبت به الكلاب. وما ضر السحاب نبح الكلاب. فاللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم إن هذا منكر لا يرضيك. اللهم إنا نبرأ إليك من هذا الجرم، ونبرأ إليك من هؤلاء المجرمين، ونقول لهم اصنعوا ما شئتم، اصنعوا ما شئتم، سيمضي رفاتكم، وسيبقى الأذان يصدح فوق المآذن بإذن الله. باب الفاتيكان ماذا قدم لكم؟ بعض المسلمين محروم من العمرة، بعض المسلمين محروم من أن يرى بيت الله الحرام، وباب الفاتيكان يرحب به. بعض المسلمين في بلادهم ليس لهم إلا السجون والمشانق، وباب الفاتيكان يفتتح لنا مساجد. تدرون لما جاء باب الفاتيكان ليفتتح لنا المساجد؟ لأنه ما عاد عندنا علماء، ما عاد عندنا مشايخ. حتى الحكام لم يجدوا علماء ومشايخ. العلماء والمشايخ الذين تخبأوا، العلماء والمشايخ أقصد الجبناء الذين اختبأوا عن قول الحق. أتدرون أنكم استبدلتم في زماننا بباب الفاتيكان ليفتتح لأبنائنا المساجد وليمسح على رؤوس أطفالنا بترانيم أطفالنا لا يعرفوها؟ أيها الدل، ما هذا الدل؟ لما غاب أهل الحق نهض أهل الباطل، لما نام أهل الحق قام أهل الباطل. فلا سهلا ولا مرحبا بباب الفاتيكان، لا سهلا ولا مرحبا بباب الفاتيكان. وإن المحاريب تعرف دمار هؤلاء، وإن المعمعات تعرف طريق هؤلاء. أختم وأقول صدق الشاعر لما قال ما وهنا نحن أحفاد المثنى، في طريق المجد سرنا، اسألوا التاريخ عنا، اسألوا قصر المدائن إذ به القعقاع كبر. إذا أردتم أن تكبروا كبروا كما كبر القعقاع. اسألوا قصر المدائن إذ به القعقاع كبر. لا نبالي لو أردنا خلع هامات الجبال، في سبيل الله سرنا عبر ساحات القتال. بالدماء قد كتبنا، ليس بالأوبرا ولا بالموسيقى، بالدماء قد كتبنا صفحة المجد التليد. اسألوا جند الصليب، اسألوا التتار
هل يئسنا من قتال أو كسرنا من حصار؟ اسألوا ذات الصواري، اسألوا باب الفاتيكان عن ذات الصواري، اسألوا عنا الصحاري، اسألوا ذات الصواري، اسألوا عنا الصحاري. نحن طلاب المعالي، نحن رهبان الليالي، نحن طلاب المعالي، نحن رهبان الليالي.